معهد فن صناعي قسم كهرباء او قسم الكترونيات يقدر يسافر المانيا من غير حساب مغلق. ركز بقى معايا عشان كلام انا هقوله لك دوت على مسؤوليتي الشخصيه، وكل كلمه هقولها لك صحيحه 100%. طيب الناس دي تسافر ازاي؟ مبدئيا كده المهن اللي بتسافر من غير حساب مغلق المهن اللي ينفع تسافر عن طريق عقد عمل، زي التمريض، زي العلاج الطبيعي. في مهن حرفيه كتير ولكن انا ما اتعمقتش فيهم. بالصدفه كنت بدور للناس زمايلي على مكان كان هم تمريض، فالمكان قال لي انا محتاج ناس في المهنه دي بيشتغلوا في حاجات الكهرباء، المولدات وحاجات كتيره كده يعني. فقعدت ادور هشوف الناس دي بتسافر ازاي، يعني طريقها ايه. فلقيت الموضوع زيه زي التمريض بالظبط، بس مع اختلاف الخطوات. في المهن الطبيه احنا بنقدم على مركز الاعتراف. المهن الحرفيه بتقدم عند جهه اسمها إيهاكا او اي اتش كي بالانجليزي. المكان ده بيطلع لك اعتراف جزئي زي التمريض، زي العلاج الطبيعي، زي الدكاترة، وبتحتاج بعد كده تعمل معادلة. طيب الكلام ده حقيقي؟ اه الكلام حقيقي والله. والله انا ما بضحكش عليكم ولا بسرح بيكم، بس الموضوع محتاج وقت. هتطلع الاعتراف ده ويكون معاك شهادة لغة ألماني على الأقل مستوى بي اينز، وتكون بتتكلم بيها. يعني ما تبقاش شهادة كده واخدها وخلاص وبعد كده تقول لي أنا الدنيا معايا تمام فأنا عايز أسافر. لا، لأنك لو ربنا كرم إن شاء الله ومعاك الاعتراف الجزئي ومعاك شهادة اللغة، هتبدأ تراسل أماكن وتشوف عقد عمل. لو ربنا كرمك بعد مثلا وليكن دخلت كذا، قدمت في كذا مكان فجالك مقابلة بعد حوالي 100 مقابلة، يعني بعد 100 مرة راسل، فانت لو مش جاهز هتضيع اللي انت عملته. فعشان كده انت مش محتاج بس شهادة، انت محتاج فعلا تكون لغة كويسة عشان ربنا يكرمك. طيب التقديم ازاي؟ هسيب لك لينك الموقع بتاع المركز الاعتراف تحت، بس عشان تبقى في الصورة يعني. مركز الاعتراف عند التمريض والعلاج الطبيعي والدكاترة كنا بندفع على البشايط حوالي 112 يورو في ولاية النورد راين. المهن الحرفيه بيدفعوا 600 يورو. طبعا انت دماغك هتسرح دلوقتي وتقول لي طب خد مشيها لي ب 400 ولا مشيها لي ب 500. لا، انت مش هتديني انا فلوس. انا مش طالع اقول لك هات فلوس وانا اقدم لك، انا طالع اعرفك الطريق بس. طب انت ممكن تعمل ايه؟ ممكن تبتدي اللغه الالمانيه. انت لو بدات اللغه الالمانيه مش هتخسر حاجه، يعني يوم ما تسود في وشك خالص اشتغل كول سنتر في مصر. وانا ما بديش كورسات، يعني مش بقول لك ابتدي اللغه الالمانيه عشان تاخد الماني عندي. عشان نبقى في الصوره برضه. طيب انت هتعمل ايه دلوقتي؟ ابتدي الماني، بعد كده هتخش على الموقع اللي انا هسيبه لك دلوقتي على الشاشه وتقدم الورق بتاعك. لو ربنا كرمك ان شاء الله وطلع لك اعتراف جزئي، في الغالب هيطلع لك جزئي مش هيطلع لك كلي، يبقى انت كده ورقك جاهز. هتعمل ايه بعد كده؟ هتراسل الاماكن في المانيا. خلينا بس نكون صراحة ان المهنه دي مطلوبه في المانيا، لكن دايما الاولويه للناس اللي قاعده في المانيا. انا في مكان الحمد لله يعني قدرت اوصل له، ممكن يساعد ناس كتير من بره المانيا ان هم يجوا، بس يكون ورقهم جاهز، يكون معاهم الاعتراف، يكون معاهم شهاده اللغه، وسي في محترم، ويكون عنده خبره فعلا في شغل الكهرباء. طبعا الكلام اللي انا بقوله ده لو واحد لسه بيبتدي النهارده من الصفر فهو محتاج له سنه، يعني مش مجرد ما اتفرج على الفيديو يقول انا عايز اقدم. اكيد الموضوع مش هيبقى بالسهوله دي، ولكن على الاقل تبقى انت عارف الطريق، يبقى انت عندك امل ان مهنتك فعلا تعرف تسافر عليها. طيب هي مبدئيا المسمى الوظيفي اللي بيكون على الموقع اللي انت المفروض تقدم عليه الكترونيكا في بتغيب ستيشنك. طيب في مهن تانية حرفية كتيرة، بس انا ما تعمقتش فيها. انت ممكن تدور على نفس الموقع دوت تشوف ليك اعتراف ولا لا، وهل ليك فرص ولا لا. وموضوع المهن الحرفية في ناس كتيرة جدا سافرت، بس ما حدش بعرف حد حاجة. انا والله العظيم عرفت ده بالصدفة، فحبيت اقول لكم لعل حد يعني مستقبلا يسافر. تنسونيش في دعوة حلوة. ولو حد معاه بي اينز يكون بيتكلم بيه او بيتس فاي ومعاه اعتراف من الجهة دي ومش عارف يجيب عقد عمل، انا ممكن اساعده فيه.